الترفيهية الفنية التي تخص افتتاح جمعية مشكورة الحضور الكريم. طبعا السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم. كنتمناو هذا الحفل الافتتاح ان شاء الله ديال الجمعية. للاسف واخا تعطلنا، كان هو في زمن كورونا، ولكن كورونا كان حبسنا وما بيناش الحفلات، ولكن التعويض اليوم والحمد لله، واللي رجعت التنمية المجاريها واللي الله. السلام عليكم، معكم أشرف بوعلي، رئيس جمعية ولاد جيجي للفن ورئيس مجموعة فرقة موسيقية ولاد جيجي للفن. ولهذا أنا يعني ماشي كنعتبر واحد الفنانين اللي هما كنبغي نضحي بهم أو كما كنقولوا نفتخر بهم، ولكن كما هما أول واحد بعدا ضحاو على قبلي وساعدوني وعاونوني في بزاف ديال، يعني بدون سواء مادي أو معنوي، يعني أنا ما ننكرش خيرهم حقيقة. علاش؟ حيت قد ما بحال الأستاذة فاطمة العرج اللي كنحسبها أم ديالي، فتحية النصر اللي كنحسبها أم ديالي اللي كتساعدني بزاف، أسماء بزاكور اللي أختي الكبيرة ديالي، السي عبد المولي الزيات الله يرحمه كنحسبو الوالد. علاش؟ بالنسبة ليا اللي كلمة نقولها ولو غير نقولو كيفهمك اش بغيتي وما يخليكش حتى يدك. السي عبد الرحيم الجديوي كذلك اللي ما نساش خيرو، اللي كنا تعلمنا منه بزاف د الحوايج. السي محمد الصوفي وكذلك الفنان الممثل المغربي اللي معروف حتى هو ما ننكرش خيرو. ولكن لهاد التكريمات ومازال هذه التكريمات ان شاء الله في المهرجانات اللي غيكونوا مستقبلا، كل واحد اللي كندير فيها خير واللي عاوني واللي كبر بيا ضروري ما نرجع ليه الشكر الجزيل ونقدر ندير اي حاجة على قبله. علاش؟ حيت الخير بالخير. بالنسبة لي انا هذه الجمعية هذه درتها من الاهداف التربوية اللي عندي هدف فيها هي نعوضوا التراث الشعبي المغربي اللي هو التراث الاصلي، الكلمات الراقية ديال جيجيلا، الناس غيوان الى اخره، مسناوه، عديد من الاسماء اللي هما اللهم ولو ما نقولش على هذا الرابور اللي ولا شي حاجة، ولكن الانسان اللهم كلامه معنى وكلمه موزونة وهادفه، ولا الانسان اللي كيجي يقول لك انا فنان وما كتفهمش كلامه. الانسان اللهم كما كيقول واحد.